بسم الله الرحمن الرحيم. مع حضراتكم الدكتور وليد يسري عمر، استشاري الانف والاذن والحنجره. كنت حابب اتكلم معاكم النهارده عن موضوع الشخير. المرضى عندنا بيتعانوا منه كتير وبيشتكوا لنا كتير قوي من الموضوع ده في العيادات الانف والاذن والحنجره. وللشخير اسباب كتير قوي، منها اللي الناس عارفاها ومنها اللي بعض الناس بيجهلها. الاول اسباب هي اسباب من الانف نفسها، سواء اسباب اعوجاج الحاجز الانفي، سواء تضخم الغضاريف، الحساسيه المزمنه. بعد كده بيبقى في حاجه اسمها افرازات خلفيه من الانف متكرره نتيجه التهابات الجيوب الانفيه العاديه والشديده والمزمنه. بعد كده بننزل بعد كده لفتره شويه اللي هي اسمها سقوط سقف الحلق، او الانسان اللي هو بيكون وزنه مليان شويه فبيكون عنده حاجه اسمها سقوط في سقف الحلق، بمعنى ان التجويف الانفي عنده ماهوش بالحجم الكفايه ان هو يسمح له ان هو يتنفس بصوره كويسه اثناء النوم. بعد كده في اسباب تانية، منها ان اللسان نفسه بحجمه تضخم في اللسان، او حجمه كبير شويه، تضخم في اللوز نفسها. دي كلها اسباب بتقول ان الفك نفسه ما بياخدش الحركه الكامله كلها اثناء النوم، وبالتالي بيؤدي لظهور صوت اثناء النوم بما يسمى الشخير. علاج الشخير بيترخص في حاجتين. اولا لازم نروح لدكتور الانف والاذن والحنجره عشان يعمل لنا اشعه مقطعيه اللي هي هتبين اذا كان السبب ده هيتعالج بعلاج اذا كانت حساسيه مزمنه، او مجرد التهاب الانفيه، او تضخم في الغضاريف نتيجه حساسيه. ده بيتعالج بالعلاج الطبي والبخاخات وحاجات زي كده. ده ممكن يتعالج بالعياده بدون عمليات. اما الاسباب الثانيه اللي هي تضخم اللسان او اللوز او سقوط سقف الحلق، بنعمل عمليه تجميل سقف الحلق، بنشيل اللوز، بنصغر حجم اللسان، او بنشيل غضاريف الانف، او بنعمل استئصال او استعداد للحاجز الانفي. كل دي اسباب بيحددها المريض مع الدكتور بتاعه، بناء عليه بيتم اتخاذ القرار لعلاج الشخير، اللي هو اسهل مما يمكن لو الانسان بدا في البدايه ياخد باله من وزنه ما يزيدش، ان يبقى عايز حجم الرقبه نفسها مع الاسره. ده سبب اساسي في موضوع الشخير، اللي هو بيسبب بعد كده مع كبر السن لامراض القلب المزمنه، لان ده كله بيحمل على القلب وبيؤدي ان هو يشتغل شغل اكتر من اللي مطلوب او المطلوب منه. وده السبب الاساسي في ارتفاع ضغط الدم وحاجات كتير جدا. فهي علاج موضوع الشخير ده اساسي في علاج امراض الانف والاذن والحنجره. بشكركم، شكرا.